انت ولا انتي، على بالي في ال période هذه بالذات راهو قاتلكم التخمام، القلقة، وزيد stress. على بالي بديتو تعياو وتفقدوا الامل. كل واحد فيكم راهو يقول مانيش قادر، راح الحال، مازال ما كملتش، وكاين حتى اللي يقول مازال ما بديتش. انا مستحيل ندي الباك، صاي راح كلش، رايح نخيب ثقة والديا فيا، واش رايحين يقولوا الجيران وصحابي و la famille. انت ولا انتي حبسوا، بركاوكم التخمام. خاوتي courage برك، والله اللي يتعب jamais ربي يخيبو. même اللي مازال ما بداش او مازال الحال، و même اللي مازال retard، تقدروا تبداو من الصفر. اول حاجة لازم تتحداو نفوسكم وتتحداو كل واحد قال لكم ما تقدروش. ما تخليوش هدرتهم تاثر عليكم، بالعكس هذه هي اللي رايحين ترسموا بها حلمكم وحلم والديكم، هذه هي اللي رايحة تقويكم. وتشوفوا هذه الكلمة نهار ال résultat ان شاء الله. كيما تعيا ولا تفشل تفكر والديك والناس اللي حباتك تجيب الباك والفرحة اللي راهي تستنى فيك نهار النتيجة. كيما تتفكر هذه اللحظة رايح يجيك صوت من بعيد يقول لك avancer لقدام، راك تقدر لها. في هذه الحياة لازم عليك توقف، تقاوم وتتحدى، وبإذن الله راك رايح توصل لوين حاب. خاوتي كما يقولوها طريق الألف ميل يبدأ بخطوة واحدة. مالا خاوتي شمروا على يديكم وبداو الخطوة الأولى وتوكلوا على ربي حتى توصلوا وين حابين إن شاء الله. ودرك رايح نخليكم تشوفوا هذا الفيديو. ايش قلنا انت ديت تاعك؟ غديتو كانت 80. قريت له مليح ولا لا؟ لا ما قريتوش مليح انا، surtout انا في عام تاع الكورونا، فهمتني؟ قريت له même pas شهر، شهر ونص الاخرين. الله يبارك. تسمى كون قريت من قبل راك ديت 19 ولا؟ ماشي 19، بصح شفت لي اللي بغى حاجة يديها، كنت باغي حتى تديه 20 تديه 20. ماشي نصيحة تنصح بها الناس اللي هما قبل البكالوريا؟ شو يقرا ويدير اللي عليه، كل ما يفشل يدير في راسو واش نهار résultat الناس راح تفرح، والدين راح يفرحوا، هو يولي يتفكر نهار هذاك، نهار résultat، ثم راح يزيد يموتيفي روحه. فرحة هي كلش. فرحه هذيك هي تخليك تقرا. شو التخصص اللي دايرو درك؟ درك راني ندير pharmacie. كل نرجع بك الوقت اللور تعاود دير pharmacie ولا لا؟ ما نديرش pharmacie. علاه؟ لا غالب هذا ما كانش واش دير، فهمت؟ 2020 طلعوا لنا في la barre، ندير حاجة واحدة اخرى في راسي. لا غالب ما كتبتش مكتوب. شكر ما وربي يخلي ما، parce que هي غير هي اللي عاونتني وقعدت معايا، فهمت؟ انا ça y est abandonnيت خلاص القراية، هي اللي وقفت معايا وقعدت معايا وهي اللي حفظتني سمعياتي. وصلنا الى نهاية الفيديو خاوتي، ما بقى لي غير نقول لكم ربي يوفقكم ان شاء الله. كل واحد فيكم راح يوصل لوين حاب ويذوق فرحة النجاح ان شاء الله. كنت خفيفة ظريفة عليكم، وان شاء الله يكون الفيديو قد نال اعجابكم، وكنت قد مديت لكم ولو يعني قطرة من التحفيز. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي j'aime وتابونيو في la chaîne وتبارطاجيوه مع اصحابكم، وباذن الله هذا العام راح تكون نسبه النجاح مليحة، راح نسمعوا الزغاريت في كل بيت ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.